بسم الله الرحمن الرحيم. رغم إصابة قدمي إلا أن مجموعة ووتر فور مواصي مستمرون بتوزيع المياه على مخيمات النزوح في مواصي خان يونس، ونتمنى منكم المزيد من الدعم لاستمرار هذا المشروع. خليكم مع هذا الفيديو ويلا بينا. بدين الحب آمنا سنحييه ولن يفنى، بنو الإنسان فطرتنا لبذل الخير تدفعنا، عطاء واجب منا بلا فضل ولا منا ولا حتى لكي يحكى غدا للناس أن كنا، عطاء أينما كنا لتلقى روحنا جنة، سلام تطمئن به قلوب آمنت معنا. سنمضي ليس تمنعنا رياح إن تواجهنا، أليست هكذا الدنيا تعلمنا، فلسنا من بني العذار ولا نهوى